بسم الله الرحمن الرحيم. هنبدأ بإذن الله نكمل في الدروس بتاعتنا في كورس الجافا. عندي هنا هلاقي increment and decrement. طيب دول عبارة عن إيه؟ لما يقول لي هنا في البرنامج i بلس بلس هي برضو بتساوي i equal i بلس واحد. i minus minus هي برضو بتساوي i equal i minus واحد. يعني ال i نفسها بتنقص منها واحد أو بتزود عليها واحد. برضو بتتكتب بالشكل ده i بلس equal واحد بتساوي برضو الكلام ده، والاي ماينس ايكوال واحد بتساوي اي ايكوال اي ماينس واحد. الفرق هنا اي بلس بلس بتزود واحد، لكن اي بلس ايكوال واحد ينفع تحط مثلا اتنين او تلاتة او اربعة، فبتساوي ايه؟ بتساوي اي ايكوال اي بلس الرقم اللي انت حاطه هنا، لو كان تلاتة بيبقى تلاتة، اربعة بيبقى اربعة، لكن دي بتزود بالواحد بس او بتنقص بالواحد بس. عندي هنا الفور لوبس. طيب احنا اخدنا الوايل قبل كده. الفور شكلها بيكون ازاي؟ بتكتب فور، بعد كده تفتح الاقواس العاديه بتاعتك، في ستارت وفي اند وفي ستيب. البدايه بتاعتك والنهايه بتاعتك اللي بينتهي عندها الشرط المفروض بتختبره، لو انت وصلت له يبقى كده تنتهي اللوب بتاعتك، وستيب عدد الخطوات اللي انت بتمشي، وبعد كده بتنفذ الجمل اللي جوه الفور لوب. لو الشرط لسه بيتحقق معاك دي الجمل اللي بتتكرر معاك. طيب مثال على كده بيقول لي تبعت لي ارقام من 1 ل 10 تصاعديه. عايز اطبع الارقام من 1 ل 10 يبقى الفور بتاعتي او الستارت بتاعتي بتبدا من انتجر، بعرف فاريبل اسمه اي من نوع انتجر ايكوال واحد. طيب الاند بتاعتي المفروض الاي دي لما توصل بتكون اقل من او يساوي 10، يبقى النهايه بتاعتي لما بتكون يساوي 10. طيب الستيب بتاعتي اي بلس بلس، يعني الاي بتاعتي اللي هي واحد دي، بعد كده كل ما تلف خطوه الاي بتزيد بواحد، كل ما تلف خطوه الاي بتزيد بواحد. لو فاكر الوايل احنا كنا بنعمل الانكريمنت دي او الزياده بتاعتي كنت بعملها في خطوه منفصله. هنا كنت بعرف الاكس مثلا او الاي من بره اكس ايكوال 0، بعد ما اخلص جمل التكرار بتاعتي كنت بعمل اكس ايكوال اكس بلس واحد، لكن هنا بحطها هنا في خطوه الستيب بتاعتي. طيب ستارت واند وستيب بفصلهم بسيمي كولون، مش كولون، بفصلهم بسيمي كولون. طيب المفروض عندي كده الاي بتبتدي من واحد، عايز اطبع الارقام من 1 ل 10 يبقى هقول له system دوت اوت برنت لاين اطبع لي الاي نفسها، لان الاي هي اللي بتتكرر. طيب الاي بواحد طبع لي واحد، لما يلف لفه ثانيه الاي زادت بقت باتنين، يروح يطبع لي بعد كده 2. لما يلف لفه ثالثه الاي بتزيد بتبقى بتلاتة، يروح يطبع لي 3. طيب لما اجي اجرب الكلام ده في البرنامج بتاعي هاجي هنا اعمل نيو جافا كلاس بروجرام 13، واخد مثلا الكلام ده كوبي، اغير دي خليها 13. طيب البرنامج بتاعي عايز ايه؟ هي جملة فور لوب بس وبتطبع، يبقى انا مش عايز الكلام ده كله. خلي مثلا جملة الطباعة. طيب بقول له فور، افتح الاقواس، بقول له انت اي ايكوال واحد، دي البداية بتاعتي، بعد كده سيمي كولون. النهاية بتاعتي لما الاي بتكون بتلف معايا طالما الاي اقل من او يساوي 10، يبقى طالما الاي اقل من او يساوي 10 بتلف معايا. بعد كده سيمي كولون ستيب بتاعتي اي بلس بلس. طيب بعد كده احط الاقواس بتاعتي، القفله بتاعتها، بعد كده جمله الطباعه بتاعتي اللي انا عايز اطبعها. انا عايز اطبع الاي نفسها لان هي اللي بتشيل الرقم اللي انا عايز اطبعه. طيب بقول له برنت الاي، لما اجي اعمل ران كده، ران بروجرام 13 اللي 36 حاجه هنا. طيب دي الفتحه ودي القفله بتاعتها. في حاجه زياده،
تقريبا دي. نجي اعمل ران تاني. تمام يبقى بس كان في قوس من الاقواس دي زياده معايا. طيب الارقام هنا بقى ايه؟ طبع لي من 1 ل10. عايز احط هنا مثلا من 1 ل5 نفس النظام واعمل ران، يطبع لي الارقام من 1 ل5. طيب بيمشي ازاي معايا؟ الاي ب1 بعد كده بيطبع الاي يبقى برنت 1، يلف لفه الاي ب2 بتزيد هنا ب1 يبقى الاي ب2 يطبع 2 لغايه اما يوصل هنا الاي ب5 يطبع ال5 يلف لفه تانيه الاي بقت ب6 يبقى ال6 اكبر من ال5 يبقى يطلع من اللوب بتاعتي. طيب هنا عايز يطبع الارقام بقى من 10 ل1 تنازليا. هعملها ازاي؟ احنا قلنا هنا ده بيطبع لي الارقام من 1 ل10 صح كده؟ لان البدايه بتاعتي 1 والنهايه بتاعتي 10 صح؟ لا انا عايز البدايه بتاعتي تكون 10 والنهايه بتاعتي تكون 1، ولكن الشرط هيكون ايه؟ الاي يعني هيفضل يتكرر، اللوب بتاعتي هتفضل تتكرر طالما الاي مش اقل من الواحد بقى، اكبر من او يساوي الواحد، لان هي ماشيه تنازليا. طيب وبعد كده الاي اصلا عندي بادئه بكام؟ ب10 وعايز اوصلها ل1 يبقى انا هنقص مش هزود، يبقى الاي ماينس معناها الاي ايكوال اي ناقص 1 في كل لفه لغايه اما توصل ل0. لما اعمل كده رن هيطبع لي الارقام 10 9 لغايه 1. طيب كده الدرس معانا خلص، اشوفكم باذن الله الدرس الجاي مع امثله جديده.